محمد الباقر على فراش البنيه ولا يهد الطود والسبع العلي من حولها ولادة تهل دموع العيون هذا سخين العالي بيجي وذاك محزون واهل العلم في المدرسة العظمى يلوجون عنا رحل ناصر الملة الأحمدية غمض عيونه وقطع ونه وفاضت الروح وارتفع من بيته ضجيج الحرب والنور وفاضت سماوات العلا والقلم واللور وسط القبر نصبت له الزهرة عزية ولا من شال والباقر فوق نعشه ودوه يم قبره وداره بقت وحشه وابنه الصادق نوب يا عيشتي ما هي هنية اجت الناس تتركض بدهشة لقوا دار العلوم شلون وحشة بيجوا على الباب لما انطلع نعشة تلقوه بلطم يدمي الخدين تلقوه بلطم يدمي